والكل يرجو الرحمة ويخشى عذاب الله. اللهم ارحمنا رحمة تغنينا بها عن رحمة يا رب العالمين. هذا هو جمعهم في عرفات كجسد واحد، والإحرام البيضاء تجسدهم في نقاء وصفاء، بنقاء قلوبهم وصفاء نفوسهم وسرائرهم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار برحمتك يا لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك، إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك. ولا بد لي أن أنوه في هذه اللحظات أن صحة الحجيج بالبية التي تقف بينهم وتقدم خدماتها بكل يسر وسهولة. الحمد لله. حتى مع هذا الجو الذي ارتفعت فيه درجة الحرارة إلى 46 درجة مئوية، نجدها وبفضل الله تحملها الحجيج براحة ويسر من مشقة. لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك، إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك. كما أنه لا يفوتنا أن نشكر أن التفويج الذي تم هذا العام 1444 قد تم بفضل الله على أحسن حال وبدقة متناهية، ووصل الحجيج جميعهم إلى صعيد عرفات في وقت قياسي.
اللهم لبيك لبيك لا شريك لك لبيك إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك لبيك اللهم لبيك لبيك لا شريك لك لبيك إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك لبيك اللهم لبيك لبيك لا شريك لك لبيك إن الحمد والنعمة لا شريك لك لبيك اللهم لبيك لبيك لا شريك لك لبيك إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك لبيك اللهم لبيك لبيك لا شريك لك لبيك إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك لبيك اللهم لبيك لبيك لا شريك لك لبيك إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك لبيك اللهم لبيك إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك لبيك